اليوم نحكي لكم بالتفصيل كيفاش تخلوا العجين يخمر مليح ويعطيكم نتيجة هايلة كل مرة. بصح بزاف ناس يغلطوا في خطوات بسيطة. اول حاجة مهمة بزاف، العجين لازم يكون في بلاصة دافيه، وغطيه مليح باش يحتفظ بالحرارة والرطوبة وخليه يرتاح. شوفوا النتيجة بنفسكم، عجين طري خفيف ومنفوش كيما لازم. السر ماشي صعيب، غير في التخمير الصحيح والصبر. اذا طبقتي هذه الخطوات راح ينجح معك كل مرة ان شاء الله. تعرفوا باللي حتى اذا العجين ناجح، اخطاء صغيرة في الطياب تقدر تفسد كلش. اليوم نحكي لكم على اهم الاخطاء. اول خطا، تفتح الفرن بزاف في الاول. هذا يخلي الخبز يهبط مباشرة، وزيد اذا الفرن ماشي مسخن مليح النتيجة ما تكونش مليحة. خلي الفرن مسخن مليح وما تفتحوش في الاول، وراح تتحصلوا على خبز منفوش وخفيف كيما هذا. اذا عجبكم الفيديو واستفدتوا ديروا like partage وكتبوا لي في ال commentaire واش حابين تعلموا المرة الجاية، وما تنساوش تابعوني باش توصلكم كل اسرار المطبخ السهلة والناجحه.